شايف لما انت عايش بالمانيا يعطوك 5000 دينار عراقي عيديه، دق على راسك حيل علاوي. تعالوا نروح نشتري بهال 5000 من السوبر ماركت. تعالوا ولكم عيني، مو بس همينه هيك، عندي ذني الابطال اللي حرجعهن واكسب بين فلوس. سعر البطل الواحد 25 سنت. امشي نروح نرجعهن ونشوف ايش كم بطل اللي حيطلعن وش قد اللي حيصير سعرهن. وهسه اجت على سوبر ماركت اسمه البيني، نقول يلا بسم الله. وهذا اول بطل، حطيت كل الابطال، طلعن 13 بطل، صار سعرهن 3 يورو 25 سنت. نسحب الوصل، 13 بطل صار سعرهن 3 يورو 25 سنت، ما يقارب بالدينار العراقي 4750 دينار عراقي. هاي بالعراق ايش قد يصير سعرهن ال 13 بطل؟ ممكن تكتبوا لي بالتعليقات. هذا هنا قسم البيض، كل طبقة لها سعر، بس عجبني هذا البيض، شكله ملون ومسلوق وجاهز بس تاكله. هذا مال تضرب واحد بيه من السطح واضرب. Hallo. Danke schön, einen schönen Tag noch. Tschüss. هسه اجيت على سوبر ماركت اسمه الاديكا على مود اشتري من عندهم بطل مي، لا صندوق مي، واشتري من عندهم هذا جوز الهند. اضرب. هاي هنا شنو حاط لك؟ قصبه على مود تشرب من عنده المي مالته. سمعت عليه كلش مفيد هذا المي مالته. وهذا جوز الهند زين ابن زين، يعني احلى اضرب واحلى صحة وعافيه. تعالوا وياي على البيت، اروح افتحها ونشربها سويه واشوفكم شلون تفتحوها. اضرب. وهذا صندوق مال مي، مو مشان شي اغاني، مشان صحتك. انا وقاعد اطلع شفت هاي السله، بصراحة هاي السلة للقزومات، مال قزومات حجي. تعال هنا انبجها. شوف شلون حلو، حكي نظيف. وهاي القصبة، هاي القصبة طبعا تقدر تكبرها بالحجم اللي انت تريدها. المهم بسم الله الرحمن الرحيم، مو مشان شي يا غالي، مشان صحتك عيني. اضرب، بسم الله بسم الله. ايوه، وصحتين وعافيه. نقول بسم الله ويا كريم. ويلي صدق طيب ما شاء الله، كل شيء بالطبيعة، كل شيء من الطبيعة حلو وبيه العافية وبيه فيتامينات. امانه هذا الفيديو حطوا له like، اللي ما يحط له like الا اضربه كله، وشاركوه وسووا له اعاده نشر، لان انا صار لي هواي مناشر ساحب عليكم، والله كنت مريض، تقبلون؟ يلا اللي يريد يعطيني عيديه يعطيني like. اضرب.